إلى حضرة القدس كما كنت قبل الخلق لله ساجدا وقبل وجود الأرض والله هو الكرسي فإنك شمس الحق فالكل صاهد فإنك شمس الحق حقا ولا دعوى فإنك شمس الحق بطنا وظاهرا فإنك شمس الحق في كل حالة فإنك شمس الحق دنيا وآخرة فإنك شمس الحق سرقا ومغربا وإنا بحمد الله من مغرب الشمس شو على إبراهيم عليك يا برهام بعد محمد عليك يا جمال هشام بدر شوه أبو بكر شوتا بعد برهام عليك يا سر الوقت روح الوقت روح الأصباح سيد الوقت نور الزمان خليفة موسى بعد أبو بكر شوتا وهذا بحمد الله تزريف ربنا الحمد لله بأن جاء شيخ لكل نعمة بموسى لا إله إلا الله لا إله فموسى سموس الخير من شيخ أبو بكر خلافة غرساد كل الخلافة وهذا بحمد الله تصريف ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله رضي الله عن ختم التجاني يا مدى وآل وأصحابنا ومن كان ناصرا لا إله إلا الله لا إله سلام عليك سيد الناس سادتي سلام عليك فرات الكل باجتي يا شيخ أحمد غورني ما بشيخنا لا إله إلا الله لا إله سلام عليكم من محبة ذاتكم هو الأبد يوسف مبتلى سوق كول خي لا إله إلا الله لا إله إلا الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر من دار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.